السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله نديرو آخر حصة عندنا في ليسباس فيكتوريال في الشابتر نتاع لابليكاسيون لينيير. في هاد آخر حصة واجب عليكم أنكم تحطوا لنا في الوصف أي فقرة نسينا ما شرحناهاش في هاد الكور. هادي أول حاجة. تاني حاجة تحطوا لنا لي شابتر اللي بغيتو أننا نشرحو في الحصص الجايين، ماط ولا فيزيك اكسيتيرا. ثالث حاجة حطوا لنا واحد الدعاء، لأن الدعاء هو اللي كيحفزنا أننا نحطوا لكم لي فيديو في اليوتيوب. دونك هاد ثلاثة الحوايج اللي ضروري أنكم تحطوهم لنا في الوصف. في هاد الحصة غادي نشوفو روندو اون ابليكاسيون لينيير. الوغ غادي نشوفو لا ديفينيسيون. دونك إلا ضبطتي الحصص الفايتين هاد الحصة غتجيك ساهلة بزاف. Alors, définition qui est soit E et F2 cas espace vectoriel de la dimension finie et F une application linéaire. Alors, on a appelé rond de F, on a noté qu'un résultat RJ de F, c'est entier naturel, si simplement, يعني rond F, أشنو كتساوينا la dimension ديال image de F. سي سامبلومون حنا الحصص الفايتين شرحنا كيفاش اننا نحسبوا الديمونسيون دو ايماج دو اف. تحسبوا يعطيك لو رون دو اف. سي سامبلومون تعريف بسيط بزاف. غنشوفوا واحد الرومارك سهله بزاف. اش كتقولك انه سي اف اون ابليكاسيون لينيير فان رون دو اف اصغر او يساوي لو مينيموم ديال الديمونسيون دو اف ديمونسيون دو اف. اكزومبل، صور عطاك اف معرفه من ار اس 5 اكزومبل طونفير ار أس 3 صافي. هذا اش كيعني ان لو رون دو اف كنعرفوه انه اصغر او يساوي مناش من 3. علاش؟ لان هزينا لو مينيموم فهادو. عندنا ان الديمونسيون ديال ار 5 كتساوي لنا 5 و الديمونسيون ديال ار أس 3 كتساوي لنا 3. هزينا الاصغر هو 3 صافي. يعني ان لو رون دو اف يقدر ياخذ 3 جوج واحد اكسيتيرا صافي. مزيان، هادي رومارك مهمه. الوغ نمشيو ندير واحد ليكزومبل. الوغ سوا اف معرفه من ار اس 3 طونفير ار او كاري، وهاد اف اي اف اون ابليكاسيون لينيير. هاهي من ار اس 3 ل ار او كاري. مزيان، اللي ما شافش الحصص الفايتين يمشي يشوفهم باش يفهم اشنو كنكتب. مزيان. الوغ définit la fonction f est définie par f de x, y, z لأن x, y, z يعني كتسمي ال r أس 3 والإيماج اللي خاصو يسمي ال r أو كاري صافي. مزيان، يعني هنايا غادي يكون عندنا دو إليمون، يعني 3 x ناقص 4 y زائد جوج z. مزيان، وعندنا هنايا جوج اكس ناقص 3 y ناقص زد. سي تري بيان. الوغ نديرو زد بهاد الكتابة زد. مزيان. الوغ دابا اشنو حنايا بغينا نمونطريو؟ بغينا نحسبو لو رون دو اف. الوغ بغينا نحسبو لو رون دو اف. باش نحسبو لو رون دو اف اش خاصنا؟ نحسبو الايماج ديال اف. باش نحسبو الايماج ديال اف عندنا دو ميثود، اما الميثود العاديه بالتعريف ديالها، اما كنخدمو لا باز كانونيك. نقدروا نخدموا لا باز كانونيك. on a pose هكا on a pose E1 شنو كتساوي لنا E1 بالنسبه ل R أس 3 1 0 0 اللي باز كانونيك. E2 كتساوي لنا 0 1 0 اي E3 كتساوي لنا 0 0 1 حيث أن لا فامي E1 E2 E3 اسميت هادي I la base canonique de R أس 3. مزيان، كنعرفو أن هذا هو لا باز كانونيك نتاع R أس 3. دونك الإيماج دو اف اش كيساوي لنا الفيكت. كاين اللي كيرمز لها بحال هكا فيكت ديال لا فامي اكزومبل لا فامي اف دو E1 f de E2 و f de E3. مزيان، كيكتب لها الفيكتور اللي كيدير لها هكا راه بحال
هادي كتعني فيكت. سي تري بيان. الوغ دابا غنحسبو الايماج ديال اف دو او واحد. شحال كتساوي لنا اف دو او واحد؟ اش كتساوي اف دو او واحد؟ شكون هو او واحد؟ هو واحد صفر صفر. دونك اكس غنعوضوها بواحد غتعطينا تلاتة، والاخرين صفر صفر، وهنا اكس كاينه جوج. مزيان. عندك او دو شحال تساوي لنا او دو في راه صفر واحد صفر، يعني إيكغيك كيساوي واحد كلشي صفر صفر صفر، بقات لنا ناقص ربعة ناقص ربعة. وهنا اشنو قلنا؟ إيكغيك صفر صفر بقات لنا ناقص تلاتة. وآخر حاجة هي اف ديال او تخوا. او تخوا هي صفر صفر واحد. شحال كتساوي لنا؟ الزد غادي يكون بواحد، يعني هنايا غتعطينا جوج، وهنا صفر صفر غتعطينا ناقص واحد. سي تري بيان. احنا حسبنا اف او ان اف او دو اف او تخوا. دونك الايماج دو اف اش كتساوي لنا؟ كتساوي لنا لو فيكت ديال هاد لي فيكتور هادو، تلاتة جوج اي ناقص ربعة ناقص تلاتة اي جوج ناقص واحد. الوغ هادي راه هي كتعني لو فيكت. صافي مزيان. الوغ عندنا واحد الحاجه اش كتقولك، غنكتبوها هنايا توت. داكشي علاش قلت لكم ضروري انكم تكونوا ضابطين الكور مزيان. الشاد بحال هاد الرومارك هادي حطيناها في الحصص الفايتين، قلنا ان توت فامي، كتبوها عاوتاني، توت فامي ليبر، جميع لي فامي ليبر ادمي كيقبلوا لنا او بلو، يعني على الاكثر ان اليمون. كتبوها هنايا ان اليمون. مزيان. شكون هو ان كنهضروا على حساب لي فيكتور اللي عندنا هنايا. لاش كينتمي هاد لي فيكتور؟ كينتميو لار او كاري. مزيان. شكون هي ان؟ هي لا ديمونسيون ديال ار او كاري هي جوج، يعني ان هنا جوج. يعني اش؟ يعني انه توت لا فامي ليبر، يعني جميع لا فامي اللي غادي يكونوا ليبر غادي يكون عندهم غير جوج عناصر، دو إليمون. هنا شحال عندنا من إليمون؟ واحد جوج تلاتة، يعني هادي مالها لي. صافي. دونك ايماج دو اف كتساوي لنا لو فيكت. اشنو كنديرو؟ كنحيدو عنصر واحد في هادو، غنحيدو بحال اكزومبل هذا، غادي يبقى لنا تلاتة جوج اي جوج ناقص واحد. مزيان. الوغ بما ان ايماج دو اف تكتبات على هاد الشكل فيكت دو هذا، يعني اش؟ يعني ان هاد لا فامي اي جينيراتريس. دونك هذا كيعني ان هاد لا فامي تلاتة جوج اي جوج ناقص واحد اي اون فامي هي جينيراتريس. مزيان. هي اون فامي جينيراتريس بالنسبه للايماج. دونك بالنسبه للايماج دو اف دون لي ايماج دو اف. سي تري بيان. دابا بيناها انها جينيراتريس، خاصنا نبينوها ليبر. الوغ هادي نو با كولينيير، يعني انها ليبر. مزيان. او اننا نقدروا نديمونطريوها. كيفاش؟ غادي نقولوا باش نبينوها انها ليبر، غادي نديرو اكزومبل الفا، نقولوا سوا الفا اي بيتا appartient à R. مزيان. حيث ان الفا في هاد لا فيكتور هذا نسميوه في 1 وهذا نسميوه في 2. في 1 بلس بيتا في 2 ايكال 0 ار او كاري. مزيان. شنو خاصنا نلقاو؟ خاصنا نلقاو ان الفا وبيتا كيساويو لنا 0. دونك هادي كتعني ان الفا في 1 شكون هي؟ في 1 هي 3 جوج زائد بيتا في 2 هي جوج ناقص واحد، فإنها كتساوي لنا 0 صافي. الوغ هادي غتولي سيستيم. الوغ نحاولو نمحيو هاد الفوق هذا. مزيان. الوغ هي باش تكفينا لاصوص. الوغ يعني اش؟ يعني هادي تولي سيستيم. ها هي اشنو تولي لنا؟ الفا في 3 يعني 3 الفا، بيتا في جوج يعني جوج بيتا. شنو كيساوي لنا؟ 0.
الفا في جوج يعني جوج الفا، بيتا في هادي يعني ناقص بيتا ايكال زيرو. سي تري بيان. حنا نقدروا نجبدو بيتا اش كتساوي لنا، بيتا كتساوي لنا الا جبنا لهنا كتساوي لنا جوج الفا. مزيان. دونك دابا هاد بيتا نعوضوها هنايا، يعني غتعطيك 3 الفا زائد جوج في جوج يعني 4 الفا. مزيان. 4 زائد 3 7 يعني 7 الفا، يعني 7 الفا ايكال زيرو. اش كيعني هذا؟ دونك هادي كتعني ان 7 امبوسيبل تساوي صفر، يعني الفا هي كتساوي لنا صفر. وإلا عوضنا هنا صفر جوج يعني ان بيتا كتساوي لنا صفر. هذا كيعني ان لا فامي ديالنا في ان اي في دو اي ليبر. مزيان. بما ان في ان و في دو ليبر اي جينيراتريس، alors donc فإن لا فامي ديالنا في ان اي في دو اي une base. C'est très bien. Alors بما ان une base هذا كيعني ان dimension une base بالنسبة لإيماج دو اف، يعني ان الديمونسيون ديال إيماج هذا كيعني ان كتبوها هنايا الديمونسيون ديال إيماج دو اف اش كيساوي لنا؟ كيساوي لنا لو كاردينال ديال لا باز. شحال عندنا من في لو كاردينال في لا باز؟ عندنا واحد جوج يعني جوج. سي تري بيان. اش كيعني هذا؟ كيعني انه لو رون اللي كنقلبو عليها رون دو اف ايكال شحال؟ جوج. صافي. الى حسبنا الديمونسيون ديال ايماج دو اف ايكال جوج، ها رون كيساوي لنا جوج. لو رون دو اف ايكال دو. سي تري بيان. الوغ نمحيو هذا. الوغ نقدرو نكتبوها بهاد الكتابة هادي، يعني انه لو رون كتبوها بحال هكا، لو رون دو اف ايكال لو رون ديال اش؟ ديال الايماج ديال لا باز كانونيك ديال اف دو او 1 اف دو او 2 اف دو او 3. صافي. اشنو كتساوي لنا هادي؟ نقدروا نكتبوها على شكل فيكت، يعني هي لي ديمونسيون ديال ايماج دو اف. ايماج دو اف. شكون هي ايماج دو اف؟ زعما لا ديمونسيون. شكون هي ايماج دو اف؟ هي لو فيكتير، لقيناها هي لو فيكت، قلنا كتبنا على شكل فيكت ديال فيكت ديال لي فيكتور اللي لقينا في 1 في 2 في 1 في 2 في 3 اللي قلنا. سي تري بيان. اش كتساوي هادي؟ كتساوي جوج. سي بيان. سي بيان. الوغ هذا فيما يخص هاد ليكزومبل هذا شي حاجه بسيطه باش انكم تكونوا ضابطين هادشي كندير. راه سامبلومون خاص تكونوا ضابطين الحصص الفايتين. الا ضبطتوا الحصص الفايتين هادشي يجيكم بسيط بزاف. هادشي راه غير اعاده داكشي كنديرو في الحصص الفايتين. اهم حاجه هو الحصص الفايتين ديال الايماج دو اف، كيفاش نحسبوا الديمونسيون ديال الايماج دو اف. الا حسبتي الديمونسيون ديال الايماج دو اف دونك راك عارف تحسب لو رون دو اف. صافي. راه هو اكزاكتومون لو رون دو اف. سي تري بيان. دابا نشوف واحد تيوريم دو. اشنو كتقول soit E et F deux cas espaces vectoriels de la dimension finie et F une application linéaire. Alors le rang de F qui s'appelle une dimension de E ناقص dimension ديال كير de F. alors هنايا le rang de F اش كيساوي لنا dimension de E ناقص dimension ديال كير de F. فوقاش كنحتاجو هادي؟ سهله. الديمونسيون ديال او راه سهله، كتكون اكزومبل عطيك لي فونكسيون من ار اس 3 اكزومبل ار او كاري. فين راه او هو لونسومبل دو ديبار. صافي. يعني الديمونسيون ديال ار اس 3 هي 3. دونك الديمونسيون ديال او كتلقاه بسيط هو بزاف. صافي. كتلقاه اون ديريكتوم. اش كيبقى الديمونسيون ديال كير دو اف ولا لو رون دو اف. الا في لا كيسيون الاول حسبتي الديمونسيون ديال كير دو اف تقدر تلقى لو رون دو اف. شكون هو لو رون دو اف؟ راه هو الديمونسيون ديال الايماج، راه هو نيت اكزاكتومون ديمونسيون ديال ايماج دو اف. اشنو كيساوي لنا ديمونسيون ديال اف ناقص ديمونسيون ديال كير دو اف. سي تري بيان. هذه هي بروبريتي اخرى. الوغ هذه راه كتيكيفالي. مزيان.
الوغ انت حسبتي اكزومبل ديمونسيون ديال كير دو اف صافي اون ديريكتومون بهاد لا غولاسيون كتستنتج ديمونسيون ديال ايماج دو اف بلاص ما تحسب ايماج دو اف اكسيتيرا وطول الوقت بزاف كتجي اوتوماتيكمون كتجي في هاد لا غولاسيون وكتستنتج ايماج دو اف ديمونسيون ديال ايماج دو اف ولا ديمونسيون ديال كير دو اف سي تري بيان الوغ نكملو هادي مهمه بزاف دونك عندك هاد دو غولاسيون خاصهم يكونوا مضغوطين لانهم كنخدم بهم بزاف في لي زيكزارسيس الوغ نبداو الوغ دابا نشوفو واحد البروبوزيسيون مهمه بزاف اشنو كتقول كتقول سوا E et F de cas espace vectoriel de la dimension finie et F appartient à يعني F une application linéaire F injectif هذاك يعني ان الديمونسيون ديال ايماج دو اف كيساوي ديمونسيون دو او الوغ دابا انت حسبتي ديمونسيون ديال ايماج دو اف ولقيتي اكزاكتومون كيساوي ديمونسيون ديال اف كتقول ان اف اي انجكتيف صافي الحصص اللي فايتين شنو قلنا ان اف اي انجكتيف هذا كي ايكيفالي اش كيفالي ان كير دو اف ياك كير دو اف يعني نوايو دو اف اشنو كيساوي لنا واحد الاليمون فيد صافي مزيان بلاصه ما نحسبو كير دو اف اكسيتيرا وحنا حسبنا في لي زيكزارسيس الفايتين ديمونسيون ديال ايماج دو اف اوتوماتيكمون بلاصه ما تبقى تحسب عاوتاني نوايو دو اف وكذا والطول لا كتجي اوتوماتيكمون كتقول له ان الديمونسيون ديال ايماج دو اف اللي حسبتي كيساوي لنا الديمونسيون ديال او كتقول له انها انجكتيف نقدروا ديمونطريو عليها كيفاش الا دخلنا الديمونسيون هنا والديمونسيون الوغ هذا كي امبليك ان الديمونسيون ديال كير دو اف اش كيساوي لنا الديمونسيون ديال ليمون نول ياك دخلنا الديمونسيون هنا والديمونسيون الوغ الديمونسيون ديال ليمون نول كنعرفوا انه كيساوي صفر صافي ديمونسيون ديال واحد عنصر نول اش كيساوي لنا توجور كيساوي لنا زيرو صافي الوغ ديمونسيون ديال كير دو اف اش كيساوي لنا هو نقدروا نجيبوه هذا ونجيبوه لهنايا مزيان الوغ اشنو قلنا هنايا قلنا ان نكتبوا هادي غون دو اف اش كيساوي لنا هي الديمونسيون ديال ايماج دو اف اشنو كتساوي لنا الديمونسيون ديال او ناقص ديمونسيون ديال كير دو اف سي تري بيان هادي روبلاسيتها بهادي مزيان الوغ حنايا اش بغينا ديمونسيون ديال كير دو اف نجيبوها لهنا يعني ديمونسيون ديال كير دو اف ديال نوايو اشنو كيساوي ديمونسيون ديال او ناقص ديمونسيون ديال ايماج دو اف سي بيان الوغ غادي نجي نروبلاسيها هنا ها هي غادي نروبلاسيها ندير ديمونسيون دو او ناقص ديمونسيون ديال ايماج دو اف اشنو كيساوي لنا زيرو دونك غادي نجيبها لهنا يعني ان ديمونسيون دو او كيساوي ناقص ديمونسيون ديال ايماج دو اف سي تري بيان دونك هادي راهي سي بيان الوغ عفوا هاد الناقص جبناه لهنا دونك غتولي زائد يعني غتولي تساوي الوغ يعني ان الديمونسيون دو او كتساوي لنا الديمونسيون ديال ايماج دو اف بالنسبه للثانيه راه بسيطه بزاف اشنو قلنا ان كنقولوا اف سورجيكتيف اف اي سورجيكتيف هذا كي ايكيفالي اش فوقاش كنقولوا اف اي سورجيكتيف الا كانت الايماج دو اف ايغال اكزاكتومون اف سي بيان هي كاشي كنا كنقولوا حصص زايده ندخلوا ديمونسيون هنا وديمونسيون هنا يعني ان الديمونسيون ديال ايماج دو اف ايغال ديمونسيون ديال اف غير باش تبقاو عاقلين عليها صافي دونك هي يعني هانتوما الديمونسيون دو اف الديمونسيون ديال ايماج دو اف سي تري بيان دونك هادي واحد البروبوزيسيون مهمه بزاف الوغ غنكملو دونك سوا ار سور ار عفوا سور ار يعني كنخدمو هنايا ك ايغال ار يعني سور ار on a considéré le espace vectoriel R أس N و R أس P حيث F donc application linéaire l'ensemble de départ ديالها هي R أس N
و لونسومبل دو اريفي ان اس بي. الوغ غير من نشوفها كنعرفوا ان واش هادي واش تقدر تكون سورجيكتيف ولا ما تقدرش تكون سورجيكتيف. الوغ تبع معايا، الا كان بي اكبر من ان، يعني اكزومبل عندك واحد الابليكاسيون اف معرفه من ار اس نقولوا اس 3 لطون فيغ ار اس 4، هنايا كتعرف هادي انها ني با سورجيكتيف. علاش؟ عندك هذا هو لونسومبل دو ديبا، يعني ان ان في هذه الحاله هي 3، وعندك هنايا هذا اونسومبل دو اريفي يعني ان بي هي 4. اشنو عندنا ان 4 كبر من 3، يعني عندنا بي كبر من ان. صافي، هذاك يعني ان اف ني با سورجيكتيف. صافي، يعني هادشي مهم بزاف، غير من شويه كتعرف، غير من التمرين كتعرف واش هذيك سورجيكتيف ولا انجيكتيف. صافي مزيان، هادي نو با سورجيكتيف كتعرفها انها نو با سورجيكتيف. الا كان العكس اكزومبل، الا كان هنا 4 وهنا 3، يعني هنا شنو غادي يكون عندنا؟ غادي يكون عندنا ان كبر من بي، يعني ان اف نو با انجيكتيف. صافي، يعني ان اف نو با انجيكتيف، يعني بحال هاد ليكزومبل اللي شفنا، فان اف نو با انجيكتيف. علاش؟ لان 3 كتكبر من 2، دونك نو با انجيكتيف. صافي مزيان. ولكن الا كانوا متساويين اكزومبل 3 ne peut rien dire، يعني ما كنقدروش نقولوا لا ان انجيكتيف ولا سورجيكتيف. مي نقدروا نقولوا مي الا بينت ان اف انجيكتيف، الا انا بينت ان اكزومبل بحال هادي وبينت ان اف انجيكتيف راه صافي، غير تبينا ان انجيكتيف، راها نيت غير تبينا ان انجيكتيف، راها اف اي سورجيكتيف. مزيان، الا بينتي انجيكتيف راها سورجيكتيف، دونك بما ان انجيكتيف و سورجيكتيف راها بيجيكتيف. اي بيجيكتيف يعني انت كتبينا الا بينتها انجيكتيف دونك اوتوماتيكمون راه سورجيكتيف، دونك راها بيجيكتيف. صافي، الا بينتيها سورجيكتيف راها انجيكتيف اي بيجيكتيف. الا كان عندهم لا ديمونسيون كتقول له اون، الا قالك بينا انها بيجيكتيف، الا قالك بروف بين ان اف بيجيكتيف، انت كتبينا غير حاجه وحده، كتبينا اما انجيكتيف اما سورجيكتيف. صافي، الا بينتيها ان انجيكتيف دابا اوتوماتيكمون راه اف راه سورجيكتيف، لان هذا ايكيفال. صافي مزيان، نقدروا نحيدو هاد التعريف هادي لانها باينه. صافي، الا بينتيها ان انجيكتيف راه سورجيكتيف، ولا بينتيها سورجيكتيف راه انجيكتيف. مزيان، بما انها سورجيكتيف وانجيكتيف راه اف راها بيجيكتيف يعني انها انجيكتيف اي سورجيكتيف. الوغ هادشي اللي كاين في هاد البارتي في الكور. نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في التكميله نتاع عفوا في الكور جديد ان شاء الله بالنسبه للالجبر.